قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين واو زبر وا لام زبر لا والا قاف زبر دال قد والا قد جيم ألف مد زبر جاء همزة زبر أ جاء والا قد جاء كاف پیش ميم